مساج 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 حق هذا. والله فاضي اصلا. حل عن سمر عيدنا من المساحة اللي نعطيها ما طلع. شنو هذا كله؟ كله ايش تسوي؟ ايوه اعطيتني اعطيته. خله ترى هذه معجبه معجبه فيك. ما صدق. اي معجبه وصورت عندنا دليل يعني لا انشره على اليوتيوب. صدق راح انشره شعبالك. اكتب عليها عشان ندش. هسه بس اخلص التصوير اعطيك ايش تكتب او ايش راح اكتب هذه. حبيبتي هذه. راح اكتب حبيبتك.